السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحه؟ معكم ابراهيم مهاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو ليكزارسيس الثاني من يعني ماخوذ من لي زيكزامان ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل ديال لي زاني بريسيدون. ليكزارسيس كيقول سوا اش يعني كتنطلق من ار ا فالور دون ار اون فونكسيون لوكالمون ليبشيتزيان يسوا ليكواسيون ديفيرونسييل سويفون. اولا البروبليم ديال كلشي سيغما اللي هو اكس بريم دو تي يتيغال اش دو اكس دو تي بلس اكس دو تي لاركتونجون دو اكس دو تي تيل كو avec x0 est égal à x0, indice 0. مزيان. Première question, elle dit que montrer que l'équation ou là le problème de coucher pas بحال sigma, l'équation de sigma هذه مثلا admet une solution maximale unique. يعني هنا l'existence et l'unicité. شكون كيبرهن لينا l'existence et l'unicité هو التيوريم كلشي اللي بشيز مزيان. ريبونس يعني نحاولوا نتسرعوا شويه باش ما نطولوش في لا فيديو بحال لا فيديو اللي قبل. بروميير كيسيون سوا يعني توجور الا عطاك واحد البروبليم ديال كلشي ولا ليكواسيون ديفيرونسييل حاول تكتبها على الشكل اللي كاينه في الكور، يعني اكس بريم دو تي تيغال اف دو تي اكس دو تي، سوا اكس بريم دو تي تيغال اف دو تي اكس دو تي ياك افيك اف راه كتمشي لينا من ار كخوا ار فيغ ار ياك، يعني تي اكس f de tx égale à h de x plus x fois l'arc tangente de x. مزيان هذه باينه ياك كما درنا في لا كيسيون اللي قبل في ليكزارسيس اللي قبل. هنا قلنا ليكزيستونس هي لونيتي، يعني واحد ليكزيستونس ديال السوليسيون ماكسيمال افيك لونيتي. كلشي اللي بشيت اش كيقول لنا الا كانت اف كونتيني اي لوكالمون لي بشيتيان اوتوماتيكمون لو بروبليم ديال كلشي ولا ليكواسيون ديفيرونسييل ادمي او اون اونيك سوليسيون ماكسيمال. مزيان. اذا شنو غادي نقولوا؟ خصنا نبينوا بلي هاد اف الي كونتيني الى كالمون لي بيتيزيان ها هي قلنا اكس كون اسوسي، يعني نبينوا بلي هذيك اف يعني عباره عن سوم دو فونكسيون. نبينوا هذه بلي انها كونتيني لوكالمون لي بيتيزيان وهذه كونتيني لوكالمون لي بيتيزيان. قلنا اش اكس كون اسوسي اش دو اكس اي لوكالمون لي بيتيزيان افيك لي كونديسيون اللي عطانا في لي زانديكاسيون اللي عطانا في التمرين اي لوكالمون les pitiziennes. Donc continue. Et quoi d'autre? X on associe x l'arc tangente de x راها باينه بلي انها y continue par exemple là sur R ياك y continue sur quoi sur y continue et de classe C1 هذه راه de classe C infini et de classe C1 sur R, alors x qu'on associe f de t x اللي هي la somme ديال هادو est une fonction continue et de classe C1 نقولوا كاع et de classe C1 sur R croix R. إلا كانت de classe C1 alors do il est localement lipschitzienne par rapport à sa deuxième, à sa quoi? À sa deuxième, يعني sa deuxième variable هو x, sa deuxième variable. مزيان. هاد لا كيسيون الاولى غير بلا اللي فيها، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دو اولا دو دونك d'après le théorème de quoi? De Cauchy. Les petites sigma اللي عطانا هنا admet une unique ou là une solution maximale اللي قال لنا une solution maximale unique وعطانا لا فورم ديالو هو x ياك تي بلس ولا تي موان بحال يعني حنا كنديرو تي موان ايطوال ولا المهم تي موان تي بلس ا فالور دون ار. وهذا راه بامكان لينا نكتبوه على الشكل عاوتاني او بيان هكا بحال تي موان تي بلس ياك اكس ا فالور دون ار بحال
يعني دابا مزيان، يعني راه باينه بلي il existe une solution maximale unique. هذا هو الريداكسيون ديال لا دوزيام لا بروميير كيسيون. كنتمنى تفهموا. دوزيام كيسيون اشنو قال لك؟ قال لك دون كيبان لكم دون سيت كيسيون on suppose que h est linéaire. يعني هاد h غادي يعطيها لينا كوم فونكسيون لينيير ويعطينا شحال كتساوي. دو لا فورم h دو x est égal moins lambda x. يعني x بريم دو تي غادي تولي لينا ها هي. يعني السيغما ديالنا شنو غادي تولي؟ السيغما غادي تكون x prime de t est égal à h de x اللي هي moins lambda x de t plus le reste اللي هو x de t plus fois l'arc tangente de x de t. Les conditions initiales restent même x0 t appartient à r ولا بحال c'est la même chose t appartient à r. باين لانه هنا قال لك x varie dans مزيان. اذا هل لو سيستيم ديالنا ولا ليكواسيون ديالنا سيكري سو فورم موان لامدا اكس ياك دو تي. نفس الشيء غادي نقولوا دونك ولا قلنا من جديد اكس بريم دو تي غادي تساوي لنا اف دو تي اكس دو تي اللي هي من جديد شنو هي موان لا اكس بريم دو تي افيك كوا f de tx شحال غادي تساوي لنا موان لامدا x بلس x فوا لارك طونجونت دو x. مزيان. كما قلنا هنا ولا كما درنا هنا في الاول غادي نعوضوا h بداك الشيء اللي عطانا في التمرين اللي هي موان لامدا x اللي هي هذه موان لامدا x بحال. مزيان. وهذه راه بحال ليكزيرسيس الاول الى اخره، يعني راه لي ميم تكنيك. مزيان. قال لك دوزيام دو ا قال لك montrer que la solution de sigma est globale. La solution de sigma est globale. يعني خصنا نبينوا بلا انه هذا هو r يعني t plus يساوي بلس لانفيني t moins égal moins l'infini. اوتوماتيكمون عطانا واحد لا فونكسيون اللي هي كلير يعني باينه اللي هي كوني x لا طونجونت دو x باينه ياك. يعني بامكاننا نستعملوا لي زابليكاسيون واحد لابليكاسيون ولا لا دوزيام ابليكاسيون ديال ليكسبلوزيون اللي هو خصك دير لا فالور ابسولو ديال هذه خصك تلقاها الي انفيريور ايغال ا سي 1 فوا لا نورم دو اكس بلس ولا لا فالور ابسولو دو اكس بلس سي 2 وغادي تلقى دوك لي كونستانت وغادي تقول ليه توت سوليسيون ماكسيمال دو ليكواسيون ديفيرونسييل اي جلوبال. دونك تي ايطوال ايغال بلس لانفيني تي موان ايغال موان لانفيني. يعني بلا ما نعاود الرابيل ديال هذوك. دونك هنا سوا ان كومباكت سوا كا ريبونس هو soit K un compact de R, alors on a quoi? La valeur absolue de f de tx, la valeur absolue égale à moins lambda x plus x fois l'arc tangente de x اللي هو inférieur à moins lambda x plus x fois l'arc tangente de quoi? du x اللي هو inférieur lambda il est supérieur strictement à 0 strictement ماشي ou égal ياك. يعني lambda fois la norme de x plus نفرقوا هذه x fois la norme de la valeur absolue de l'arc tangente de x اللي هي inférieur à lambda la valeur absolue de x plus x ياك. هذه راه كاينين جوج الحالات اولا جوج الحوايج اللي هما la valeur absolue de l'arc tangente de x. هذه راه خصكم تعقلوا عليها مزيان، راه انفيريور ايكال على نورم دو اكس. وعندنا واحد الخاصيه اخرى اللي هي لا طونجونت دو اكس انفيريور يا بلس سور دو. هادو الله يجازيكم بخير عقلوا عليهم. وهادو راه غادي نقول لكم امتى غادي نديروا هذه وامتى غادي نديروا هذه. واخا نمشيو دابا الاولانيه الا درنا هذه ياك الا درنا هذه انفيريور على فالور ابسولو دو اكس يعني غادي نلقاو هنا لا فالور ابسولو دو اكس. غادي ناخذ كاع واحد الوسخ باش تبان لكم. هذه راه هي lambda x ياك بلس x فوا لا نورم دو فوا لا فالور ابسولو دو x اللي هي x او كاري. الا كتلاحظوا اشنو خرج لينا هنا
لا اكس لا نورم دو اكس بلس لا نورم لا فالور ابسولو دو اكس او كاري. يعني ما كتخرجش لينا ديك الخاصيه ديال ليكسبلوزيون. هاتي كاع نوريها لكم معليش. ها هي الخاصيه ديال ليكسبلوزيون. لا دوزيام ابليكاسيون هي خص نلقاو غير لا نورم ولا لا فالور ابسولو دو اكس بلس واحد الكونستونت. يعني ما خصناش تخرج لينا ما خاصش تخرج لينا شي حاجه او كاري اكس او كاري واستثنان ولا اكس اس 3 ياك. باش نجريو على هادو الاستثنان اكس اصلا عندنا ها هو لا فالور ابسولو دو اكس عندنا. خصنا شي هاد لاركتونجون دو اكس نماجوريوها بار واحد الكونستونت الا عرفناه بيان سور عرفناه اللي هو بي سور 2. يعني غادي نديرو هنا بي سور 2. باش نكملو هادي ناخدو ورقه اخرى. اذا implique que f de tx ياك il est inférieur à quoi نعملو ب x يعني lambda plus pi sur 2 fois x plus واحد زيرو. هنا كاين كو سوا تي اكس ابارتيان هكا فوا ار. هادي كما كتلاحظوا راه هي سي 1 هادي راه هي سي 2. يعني لقينا ديك لا فورمول ديال لا دوزيام ابليكاسيون ديال ليكسبلوزيون سي 1 فوا اكس بلس سي 2. سي 1 ها هي فوا اكس بلس 0 اللي هي سي 2 والسي 2 بطبيعه الحال راه سوبيريور ايكال 0 وهذا راه سوبيريور ستريكتومون ا 0. سي 1 راه تادين ولكن راه عطينا في الاخر واحد الكونديسيون هذا راه بامكانه يساوي لنا 0. مزيان اشنو غادي نقولوا دونك d'après le lemme du cours ياك. اشنو غادي نقولوا la solution maximale la solution maximale de sigma est quoi et globale. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que t moins l'intervalle t moins t plus égale à quoi? Moins l'infini plus l'infini. Conclusion i او لا عفوا اكس خدامين هنا بحال المهم غير اللي توصل لكم راه كنطلق من ار فيغ ار بوان فينال يعني اي جلوبال. مزيان نمشيو دابا لا دوزيام دو بي ياك جوج بي. اشنو قال لك مونطري كو اكس دو تي ايغال اكسبونسي موان لامدا تي x0 plus l'intégral 0 t exponentielle moins lambda t moins s x de s l'arctogone de x. هذه الاخوان في سميتو في تي كيلكو سوا تي سوبيريور ايكال 0. يعني خدا واحد غير لا بارتي بوزيتيف في هذا لونسومبل. مزيان هنا قلنا كيلكو سوا تي سوبيريور ابارتينير بلس ولا سوبيريور ايكال 0. شوف هاد الجواب اولا هاد لا كيسيون الطريقه باش كنجاوب عليه هي هذه. يعني في جميع لي مثلا الا تعطى لك في الامتحان دير لها الطريقه راه الي فري راه ديك الطريقه اللي درنا في الكور ودرنا وزعما كنجاوبوا عليها توجور في لي زيكزارسيس. يعني راه سهله يكفي انك دير لا ديريفي دو اس ياك لا ديريفي دو كوا اكسبونونسيال ياك. شوف باش نعطيكم كيفاش كنديروا لهذه اكسبونونسيال. هنا عندنا ها هي ديك الاولانيه اكسبونونسيال موان لامدا اكس ياك. هاد لا فونكسيون دابا اشنو كاين هنا موان لامدا ياك. باش نعطيكم واحد ليدي اللي هي باش ما تجلاش لكم شي وسخ. اون جينيرال بروبليم ديال كلشي هو باغ اكزومبل اي دو تي تيغال لا ا اي دو تي بلس مثلا واحد الجي دو تي باغ اكزومبل ياك ولا جي دو اي دو تي بحال تي 0 تيغال لا اكس 0. في هاد لوكا الاخوان باش نديرو كيقول لك مثلا في هاد لوكا يقدر يقول لك بحال هاد المثال مثلا يقدر يقول لك مثلا مونطريكو اي دو تي تيغال لا اكسبونونسيال اشنو عطاك هنا ا تي ولا تي ا بحال اكس 0 بلس لانتيغرال دو 0 تي اكسبونونسيال تي موان اس فوا ا ياك جي دو اس دي اس. هذه راه باينه راه نفس الشيء. باش ديمونطريها الاخوان باش نديروا لا ديمونستراسيون ديال هذه ديري في وليات دي سير دي اس ديال اكسبونونسيال موان داكشي اللي كاين حدا اي دو تي. يعني داكشي اللي كاين هنا ديروا ليه موان ا اس اي دو اس. غادي ديري فيها تلقاو
هذه 100%. يعني اش بغيت نقول لكم، هاد السكالير اللي كيكون هذا اي دو تي، هنا شنو عندنا هنا؟ اكس دو تي. ها هي فينا هي الاخوان، ها هي اكس دو تي، لانه في ها هي باش نعطيكم السيستم كيفاش داير في الاول. هو هذا موان لامدا اكس دو تي، هذه هي بحال الا قلتي جي دو تي باغ اكزومبل، ولا جي دو اكس دو تي بحال هذه هي بلاصه شنو فيها؟ موان لامدا، ياك؟ يعني باش نمشيو نديريفو مثلا هذه بلاصه دير فيها موان لامدا، يعني الاشاره ديالها هنا شنو غيكون فيه؟ موان افيك موا هي لامدا. مزيان، كنتمنى تفهموا. يعني غادي نجيو لهنا باش ما نخربقكم، باش زعما ما ندوخكمش. غادي نجيو لهنا، غادي نطبقوا نفس القاعده. دي سور دي اس ها هي، ياك؟ دي سور دي اس ها هي، موان ها هي، بلاصه ا اشنو فيها؟ بلاصه ا شنو فيها؟ بلاصه ا ها هي موان لامدا. غادي نديرو هنا موان لامدا، ياك؟ فوا اس، من بعد اي دو اس. و اشنو بقى لينا دابا نحسبوا، يعني نحسبوا دابا شحال غادي تعطينا لا ديريفي ديال هادو. مزيان، اللي هي دي سور دو اس اكسبونونسيال لامدا اس اي دو اس. يعني موان افيك موان، انا غير زعما عطيتها لكم اون جينيرال. من بعد هذا موان باش ما تخلطوش، يعني يقدر مثلا كاين شي واحد اللي غادي يدير مثلا ديريكتومون دي سور دي اس موان لامدا اس، ولكن لا، هذه اصلا عندها واحد موان هنا، يعني موان افيك الموان اللي كاين في هاد لا تكنيك ها هي، يعني بلوس. مزيان، يعني غادي نديرو دابا غادي تبان لكم، كنتمنى تفهموا. ها اس يعني قلنا بحال قلتي اف فوا جي، اللي هي اف بريم، اللي هي لامدا اكسبونونسي لامدا اس فوا اي دو اس، يعني ديريفينا هذه فوا هذه بلوس لا ديريفي ديال هذه فوا هذه، يعني اكسبونونسي لامدا اس فوا كوا اي بريم دو اس. مزيان، غادي نعملو اكسبونونسي لامدا اس، ياك؟ اشنو غادي يبقى لنا؟ لامدا اي دو اس بلوس اي بريم دو اس كي تيغال اكسبونونسي لامدا اس لامدا اي دو اس، ياك؟ بلوس عاود هذه، باردون هنا راه اكس، راه بحال الله يجازيكم بخير، باش راه بحال اكس بحال سميتو، غير على حسب شنو عطا لك. كيتشابهوا الصراحه، ديما كيوقع لي هادشي في ليكزامينيت، كنمشي باي من بعد كنكمل باكس، مي معليش الفكره هي كلشي، الجواب هو كلشي، ياك؟ عاود لي هذه اكس بريم. اكس بريم شنو هي؟ اكس بريم هي هذه موان لامدا اكس دو تي موان، اللي هي موان لامدا، كنتمنى يبان لكم اكس دو، يعني هنا اس، يعني اكس دو اس، ياك؟ بلوس اكس دو اس فوا كوا لارك طونجونت اكس دو اس. يعني هنا كاين اس بلاص اس دير ليا تي، صافي. مزيان، هذه نعاودها كاع باش تبان لكم اكسبونونسيال لامدا اس، لانه هذا التكرار ديال هذا كيبان لكم شويه شي شكل. اكس دو اس موان لامدا اكس دو اس بلس اكس دو اس فوا لارك طونجونت اكس دو اس، ياك؟ كما كتلاحظوا هذه بامكاننا نختزلوا بها لامدا اكس دو اس كتبقى لنا هذه اللي هي اكسبونونسيال لامدا اس هي فوا اكس دو اس فوا لارك طونجونت اكس دو اس، ياك؟ يعني دي سور دي اس اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس كتعطينا هذه، ياك؟ غادي ندخلو دابا لانتيغرال امبليكو، لانتيغرال من 0 حتى تي اللي كاين هنا ديال دي سور دي اس دي اس اكسبونونسيال لامدا اس. ها انا عاوتاني كندير اي دي اس، ياك؟ ايكال لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس لارك طونجونت اكس دو اس دي اس. مزيان، هذه شنو هي؟ لانتيغرال ديال لا ديريفي، هي البريميتيف او لا الفونكسيون بريميتيف هي هذه اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس من 0 حتى تي كي تيغال لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس لارك طونجونت كوا اكس دو اس دي اس. هذه راه هي اكسبونونسيال لامدا تي فوا كوا فوا اكس دو تي، موان 0 هي اكسبونونسيال 0 هي 1. مزيان، في اكس 0 موان اكس 0، يعني هي هذيك لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس لارك طونجونت ديال اكس دو اس دي اس. مزيان، دابا ناخدو وسخ اخر باش نكملو. دونك
دونك كوا هادي اكسبونونسيال لامدا تي دقه دقه باش تفهموا مزيان. هادي غادي نديوها هنا اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس لارك طونجونت اكس دو اس دي اس. غادي نضربو بحال الا قلتي غادي نديو هادي لهنا، يعني غادي نضربو واحد على اكسبونونسيال لامدا تي اللي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي، يعني اكسبونونسيال تي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال موان لامدا تي في اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس في لارك طونجونت اكس دو اس دي اس. هادي دابا اللي حيدناها هي وهي هنا عاوتاني، يعني اكس دو تي تيكال اكس موان لامدا تي. هادي كما كتلاحظوا اكس 0 هي اكس 0 هي اكس 0 نيت اكس عندي 0 بلس لانتيغرال 0 تي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي موان اس. ها هي موان لامدا تي موان لامدا تي لامدا اس موان افيك موان بلس يعني لامدا اس اكس دو اس لارك طونجونت اكس دو اس دي اس. هذه هي داكشي اللي قال لنا نديمونطريوه. ها هو اكس دو تي اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا تي موان اس اكس دو اس لارك طونجونت عفوا لارك طونجونت دو اكس دو اس. سامبل هنا كاين الكوسوا تي مزيان. دابا ندوزو لدو دوزيام كيسيون سي. allez troisième question. قال لك montrer que la valeur absolue de x de t il est inférieur à x0 fois exponentielle puissance de moins lambda t. ياك كي soit t supérieur à 0. باش نديرو منين غادي نجيبو هاد لا فالور؟ يعني حنا دابا قبل لا كيسيون اللي قبل ديمونطرينا بلان x de t ايكال هاد العجب ياك، يعني الا بغينا لا فالور ابسولي باش نستخرجوا فيها شي حاجه بحال هذه يكفي انه نديروا لا فالور ابسولي ديال هذا الشيء ونحاولوا نستخرجوا فيها شي حاجه اللي عطانا هنا مزيان. يعني غادي نستعنوا بلا كيسيون بي دو بي. قلنا كيلكو سوا تي سوبيريور على 0 كوا اكس دو تي ايكال اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال موان لامدا تي موان اس. هذا الشيء راه ساهل الاخوان، كنتمنى الله يجازيكم بخير تحاولوا تفهموا لانه راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. لي كيسيون راه بحال ليكزارسيس الاول راه بحال هذا الشيء، يعني راه بحال هذا ليكزارسيس الثاني وبحال ليكزارسيس الثالث يعني لا ميم ميثود باش كتجاوب. اكس دو اس يعني حاولوا ما تعقدوش المسائل لريوسكم، غير تقاتلوا ان شاء الله الله تبارك وتعالى ما غاديش يخيبكم. يعني هاد الفورميل ها هي دونك ابليكو نديرو دابا لا فالور ابسولي اكس دو تي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس دو 0 بلس لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال موان لامدا تي موان اس اكس دو اس فوا لارك طونجونت اكس دو اس دي اس. ياك نديرو انفيريور هي لا فالور ابسولي ديال هذه اللي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس لانتيغرال ندخلو لا فالور ابسولي للداخل اكسبونونسيال موان لامدا تي موان اس فوا اكس لا فالور ابسولي اكس دو اس فوا لارك طونجونت ديال اكس دو اس دي اس. مزيان هذه غادي نخرجو موان لامدا تي اكس 0 لا فالور ابسولي اكس 0 بلس لانتيغرال 0 تي. هذه راه هي اكسبونونسيال موان لامدا تي موان اس اكس دو اس. ياك هذه راه انفيريور ياك انفيريور ا بي سور 2 و انفيريور اونكور ا اكس دو اس، ولكن حنا ما بغيناش اكس دو اس. علاش؟ كما كتلاحظوا هنا فيه واحد بي سور 2 غير كملاحظه ياك غير كملاحظه فيه واحد البي سور 2 هنا كما كتلاحظوا الاخوان فيه واحد البي سور 2، يعني راه ما غاديش نجيبوها من ريوسنا، يعني هذه غادي نماجوريوها بار بي سور 2 اوتوماتيكمون. وهنا راه غادي نستعملوا الثاني لو ليم دو غرانوول، يعني الا درنا مثلا يعني داكشي اللي كيكون هنا هو اللي كيكون هنا، وإلا مثلا ماجورينا هذه بار لا فالور ابسولي اكس دو اس هنا غادي تكون اس 2. هنا ما عندناش اس 2 عندنا غير اكس يعني اس 1، يعني اكس لا فالور ابسولي اكس دو اس، يعني هذه خصنا نماجورها بار واحد الكونستانت اللي هي بي سور 2 دي اس ياك اللي هي انفيريور اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس هذه راه هي اكسبونونسيال موان لامدا تي فوا اكسبونونسيال لامدا اس، وغادي نخرجوا اكسبونونسيال لامدا اكسبونونسيال موان لامدا تي فوا اكسبونونسيال لامدا اس. اكسبونونسيال لامدا تي موان افيك موان بلس يعني لامدا اس اكس دو اس بي سور 2 غادي نديروها هنا ياك بي سور 2 غادي نديروها هنا دي اس اللي هي اكسبونونسيال موان لامدا تي فوا اكس 0 بلس بي سور 2 هذه غادي نخرجوها هي اكسبونونسيال موان لامدا تي
فوا لانتيغرال 0 تي اشنو يبقى لنا اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس دي اس. انا راه غير كنديطايي لكم، اما راه بامكان ليا ندير هذا الشيء من هذا السطر مثلا لهذا السطر، لانه باين اون فوا مثلا كدير بزاف ديال لي زيكزارسيس راه يبان لك اشنو بغيتي توصل له، غادي تحيد كاع جوج دو لين ولا تروا لين، لانه باين شنو غادي تخرج الى اخره. مي انا كندير لكم داك الشيء ديتاي باش تفهموا مزيان ان شاء الله. صافي، غادي دابا نجيبوها لهنا، غادي نعملو بهادي اكسبونونسيال موان لامدا تي اكس 0 بلس بي سور 2 لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس دي اس. ياك غادي نجيبوها لهنا امبليكيو اكسبونونسيال لامدا تي اكس دو تي انفيريور ا اكس 0 بلس بي سور 2 لانتيغرال 0 تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس دي اس. مزيان، هاد لا فونكسيون ها هي نفس اكسبونونسيال لامدا تي اكسبونونسيال لامدا اس اكس دو اس اكس دو تي اكس دو اس. يعني لو ليم دو غرانول، يعني ليم دو غرانول implique que quoi exponentielle lambda t x de t inférieur à alpha bêta يعني alpha fois exponentielle bêta يعني pi sur 2 fois t moins 0 اللي هي t moins 0 quel que soit t supérieur égal à 0 لا appartient à r plus. هذه غادي نديوها لهنا، يعني implique que x de t inférieur à x0 exponentielle pi sur 2 fois t fois exponentielle moins lambda t اللي هي x de t inférieur à x0 fois exponentielle باش نديرو فيها بحال هادشي pi sur 2 moins lambda fois t quel que soit t supérieur égal à 0. ها الجواب ديالنا لقيناه، حسن جدا، مزيان. ها هي x de t x0 exponentielle pi sur 2 moins lambda t. داكشي علاش قلت لكم لارك طونجونت خصنا نماجوريو بار بي سور 2 باش نلقاو بديك بي سور 2، يعني ما يمكنش نجيبها فشي بلاصه اخرى. مزيان، يعني حنا بينا هادشي دابا مزيان الى كلير. جوج دي كو بو طون كونكلير بور لا ستابيليتي دو لا سوليسيون دو سيغما. مزيان، اشنو عندنا الاخوان دابخي لا كيسيون بريسيدون نديرو جوج دي راه لا ميم كيسيون ديال لا تروازيام كيسيون ديال ليكزارسيس 1 قال لك مونطري كو اكس ايطوال ايكال 0 ايت ان بوين ديكيليبر، وعطيني واحد لا كونديسيون ديال لامدا. نفس الشيء هنا، عطيني واحد لا كونديسيون ديال لامدا وتقول لي لا سوليسيون لا ستابيليتي ديال لا سوليسيون. قلنا ياك قلنا اكس دو تي انفيريور، نكتبوها كاع على هذا الشكل بي سور 2 موان لامدا تي فوا كوا فوا اكس 0 كي كو سوا تي سوبيريور ايكال 0 ياك، اللي هي نيت امبليكو اكس دو تي نفس الحاجه، غير هنا خصنا نستخرجوا فيها ياك، نكتبوا على هذا الشكل موان، نعملوا بموان لامدا موان بي سور 2 تي اكس 0 كيلكو سوا تي سوبيريور ايكال 0. نفس الشيء، ما درت والو غير عملت، وهذه فهذه راه موان لامدا موان فيك موان بلس بي سور 2. مزيان، شوف هذه راه هي امبليكو اكس دو تي موان 0 انفيريور واحد الان واحد الفيكت واحد سميتو واحد الام اللي هي 1 اكسبونونسيال موان lambda pi sur 2 t fois x0 quel que soit t supérieur égal à 0 ياك. On pose par exemple, on pose oméga est égal à lambda moins pi sur 2. Si lambda supérieur à pi sur 2 implique quoi oméga. علاش la condition شوف علاش انا ديجا قلت لكم راه لا ديال ليكزارسيس الاولى فهمتوه نفس الشيء لي زيكزارسيس الاخرين، يعني راه بحال يعني توجور خصك ديمونطري. هنا قال لك كوبو كونكلير كوبو طون كونكلير بور لا ستابيليتي دو لا سوليسيون، غادي تقول لي اكسبونونسيالمون ستابل. علاش؟ لانه اون فوا كديمونطري لي هذه راه اكسبونونسيالمون ستابل. هنا فيه زيرو، ها هي اكس ايطوال راه هي زيرو، ام هي 1، هذه اوميغا غادي تخرج لينا بعدها هذا موازان هذا ناقص، ها هي تي ها هي، وهذا الشيء اللي عجب هو اوميغا. وباش تكون هذه اكسبونونسيال مستابل خص اوميغا تكون بوزيتيف، ها اوميغا بوزيتيف، ولكن متى كتكون بوزيتيف؟ اذا كان لامدا سوبيريور ستريكتومون ا بي سور 2 ياك. اكس 0 ها هو اكس 0 ها هو مزيان امبليكو اوميغا دونك كوا اكس ايطوال ايكال 0 est un point اولا est un point مثلا ديكيليبر مثلا، ولا يديت اكسبونونسيالمون ستابل est un point مثلا point d'équilibre exponentiellement stable
ياك سي لامدا واحد لا كونديسيون على لامدا سوبيريور ستريكتومون ا بي سير دو. هذا هو ليكزارسيس ديالنا، كنتمنوا تفهموا. نتلاقاو في التمرين الجاي ان شاء الله.